بدير ولك بدر، بدر اقعد ولك، اقعد نومه ايش هذا، اقعد ولك، ايش مالك شتين، اقعد ولك. هلال بروح ابوك عوفني انام. خايب نومه ايش ولك، اندهرنا دهيره طرقاعه وطاحت على السلف ولك. الصار ما تقول الصار. عمتي صينية ماتت؟ لا ولك، هنا عندنا بالبيت كشخيل طاس عليهم ومشتف عليه وماخذه ما ادري وين ما وين. عليش؟ انا اقول لك عود شنو عليوي حايف حلال الشيخ عجاج. عليوي؟ وبايق 300 راس غنم. عليوي؟ و220 صخرة شامية. عليوي؟ وفوق 70 هايشه منهن الله لا يكذبني 10 استراليات. عم قول غيرها. شنو كذب عليك؟ ولك 300 من الغنم. و220 من الصخور. هن وفروخهن. ما يخالف، و70 هاشه. ولك 10 عيان ما يسوقون. ما تقول لي عليه وشلون ساكن ووين وداهين؟ انا هم اقول بس لا ابن عمتك زعيم عصابة واحنا ما نعرف. مع الاسف. ابن عمتي زعيم عصابة وانا ما ادري يا حيف.